بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمة للشهداء الأبرار والحرية للمعتقلين الأحرار. باسم الجيش السوري الحر. أيها العسكريون في جيش الطاغية، يا من تقتلون شعبكم، ها هو قائدكم الأرعن، رئيس الجمهورية غير الشرعي، القائد العام للجيش والقوات المسلحة غير الشرعي، رئيس مجلس القضاء الأعلى الغير شرعي، هذا الدكتاتور النزي الذي مجدتموه، ووالده يتنصل ويتخلى عنكم ويحملكم المسؤولية. التاريخ يعيد نفسه، جرائم الماضي مكتوبة على أوسمة العم، وجرائم الحاضر مكتوبة على جباهكم، فأنتم شبيحة الأسد، سيقتص شعبنا منكم في المحاكم العادلة. أيها العسكريون، إن بشار لا يهمه مصيركم، ونحن لن نسمح لكم ولبشاركم أن تستمروا بقتل شعبنا الأعزل. حقنا في الدفاع تكفله لنا كافة الشرائع الوضعية والسماوية. إن من يستهدف منكم شعبنا الأعزل الآمن يعتبر هدفا مشروعا لنا كما الأبن والشبيح، وسيلقى الجزاء الذي يستحق. مقاومتكم المزعومة خبرناها، حيث ازدادت النجوم على أكتافكم كامتياز لقتلكم للشعب اللبناني الأبي، وبقصفكم للمخيمات الفلسطينية، وبمحاولاتكم مهاجمة الأردنيين، وبتفجيركم للعراقيين الآمنين. والآن مدافعكم تقصف أبناء شعبنا. أي جيش أنتم؟ كيف تفكرون؟ يا جنرالات الهزيمة، كتب في سوريا نظام قتال للقوات البرية حديث بدماء ضباط وجنود الجيش السوري الحر الذين احتضنهم الشعب وقال: هؤلاء جيشنا الذي لن يخون. أيها الشعب الثائر، أنت الأبقى والأقدر بعد الله على إسقاط الطغاة مهما تآمر المتآمرون وحشد الحاشدون. دماؤكم ودماؤنا اختلطت على ثرى سوريا في ساحات التظاهر وفي ميادين القتال، وهي من سيصنع تاريخ سوريا، شاء السياسيون أم أبوا. لن نسمح لأحد أن يسامم ويتاجر بدماء الشهداء. ثوار سوريا في كل بقعة طيبة من أرض الوطن، استمروا بسلميتكم وإضرابكم ومظاهراتكم، فنحن في الجيش السوري الحر عاهدنا الله وعاهدناكم أن نفديكم بدمائنا وأرواحنا. رموزكم، كبيركم وصغيركم، قادتنا وسادتنا، أيدينا بأيديكم نصنع التاريخ. أيها المجرم بشار، لقد تمرد دم الشعب على سيف قتلك، والجيش الحر يقول لك ولزبانيتك: لكم منا رجال لا يخافون في الله لومة لائم، أعدوا العدة وعقدوا العزم ولن يتراجعوا حتى تنال جزاؤك العادل أمام محاكم الشعب. وقالوا لشعبهم: أبشر أبشر، سنسقط الطغاة بالنار والحديد، وسنزلزل عروشهم ببأس شديد. نحن وشعبنا اعتمدنا على الله، وأنت وشبيحتك اعتمدت على الشيطان، فالميدان هو الفيصل والحكم بيننا. عاشت سوريا حرة أبية، نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت.